السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما عودناكم خاوتي، أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خاوتنا صالون ارك اللي راكم تعرفوه، اللي راهو داير ال buzz، خاوتنا اليوم راهو حاضر معكم، وكما يقول لك انا جبنا لكم فيه بزاف les couleurs. خاوتنا les couleurs تاعو بزاف شابين. راح نبدا لكم دوك نعرضوا عليكم les couleurs تاعو خاوتنا. يعني كما يقول لك راح نبداو نوصفوا لكم الصالون هذا الارك خاوتنا كما راكم تشوفوا فيه اللي خدمناه لكم لنا. تفضلوا معنا. deux places خاوتنا تاعو ديروا فيه لمحه bien fini ما شاء الله. trois places تاعو خاوتنا اللي خدمناه بزاف شباب. و deux fauteuils خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه يحتوي على sept places خاوتنا. Bon نوصف لكم خاوتنا الصالون هذا اللي فيه les pieds في ال hêtre. تفضلوا معنا. القاعدة تاعو D 30 خاوتي، يعني حاجة شابه ما شاء الله. Finition bien finie خاوتنا كيما راكم تشوفوا. الخدة تاعو كيما راكم تشوفوا فيها ب les jetés خاوتنا خدمنا له الزربيه، يعني حاجة شابه ما شاء الله. الصالون ارك هذا خاوتنا اللي راكم تعرفوه، وكما يقول لك يعني حنا رانا لهنايا راح نجيب لكم les couleurs تاعو بزاف شابين خاوتنا. اقعدوا معنا دوك نجيب لكم couleur deuxième. كما كنتو خاوتنا مع صالون ارك la couleur تاعو يعني marron، رانا جبنا لكم deuxième couleur تاعو اللي بال gris خاوتنا اللي خرج تحفة ما شاء الله، يعني حاجة شابه bien finie خاوتنا. ال gris تاعو اللي فيه شون moucheté تاني في ال gris خاوتنا، اضربوا فيه لمحه. هاد la vidéo درناه spécial صالون ارك خاوتي، اضربوا في لمحه خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه خرج بزاف شباب. Les jetés تاعو خرجوا بزاف شابين خاوتي، يعني حاجة ما شاء الله جا عليه تحفة les jetés ديالو خاوتنا. كنتو مع la couleur خاوتنا في ال gris كيما راكم تشوفوا فيه اللي خرج بزاف شباب. دوكا راح نزيدو لكم troisième couleur خاوتنا. خاوتي هاد la vidéo مخصص بالصالون ارك كيما راكم تشوفوا، جبنا لكم la couleur troisième خاوتنا اضربوا فيها لمحه. هاد la couleur خاوتنا في ال gris يعني خرجت عليه تحفة ما شاء الله خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها، اضربوا لمحه وقعدوا معنا. وقعدوا معنا خاوتنا دوك نزيدو لكم couleur ال quatrième خاوتنا يعني الرابعة خاوتي. رانا هنا يعني كيما يقول لك في la couleur الرابعة خاوتنا اللي خدمناها لكم miel، خرج عليه بزاف شباب خاوتي، يعني حاجة تحفة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي. يحتوي على sept places اللي راكم تعرفوا صالون ارك تاعنا اللي راهو داير ال buzz خاوتنا، يعني كيما يقول لك اضربوا فيه لمحه. وراح نزيدو لكم اللون اخر. Banquette تاع deux places خاوتنا لي تحفة ما شاء الله، capitonné قوي كيما راكم تشوفوا خاوتي. ال banquette تاع 3 places خاوتنا يعني حاجة ما شاء الله، plus deux fauteuils، deux fauteuils خاوتي كيما راكم تشوفوا. وقعدوا معنا خاوتنا نزيد لكم ال couleur الخامسة ان شاء الله خاوتنا. خاوتي رانا جبنا لكم la couleur الخامسة ان شاء الله خاوتنا اللي ان شاء الله تكون عجبتكم كيما نقولوا حنايا خاوتي. فيها la couleur تاعها gris clair خاوتنا اللي بزاف شباب، فيه moucheté تاعو يعني بال gris foncé خاوتنا، خرج تحفة ما شاء الله. و toujours ال reflet ما تنساوش في الصالون خاوتنا اللي بزاف شباب، اتفضلوا اضربوا لمحه فيه خاوتنا. Deux fauteuils خاوتي، banquette تاع 3 places و banquette تاع 2 places خاوتنا. وما تزابيوش وقعدوا معنا خاوتنا، راح نجيب لكم la couleur السادسة خاوتنا. درنا لكم هاد la vidéo يعني spécialement صالون ارك خاوتنا اللي راكم تعرفوه المعروف في محل اثاث الثقة خاوتي. درنا لكم باقات من الالوان خاوتنا، وكما يقول لك يعني نشكركم. وهذه la couleur الاخيرة خاوتنا كما راكم تشوفوا فيها، يعني la couleur في ال gris clair خاوتنا، toujours فيها ال reflet. Banquette تاع 3 places، banquette تاع 2 places خاوتنا كيما راكم تشوفوا خاوتنا. وكما يقول لك ان شاء الله يكونوا عجبوكم les couleurs تاعنا خاوتنا، ومازال اللي عجبو. خاوتنا يتصل بينا، ورانا هنا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة خاوتنا. و les couleurs، les gammes اللي عندنا راكم تعرفوهم خاوتنا، مايا، سولو وانزو خاوتي، راكم تلقاوهم في اخر la vidéo خاوتنا. ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم، و j'aime، commentaire و partagez ال maximum. ان شاء الله ما نكونوش اتقال عليكم خاوتنا، ربي يحفظكم، السلام عليكم.